معاكم احدث واروع واعلى الخامات. معانا النهارده مسدس ريتاي بارون اتش كي. ريتاي بارون ده شبيه الزجزاور بالظبط، نسخه طبق الاصل بالظبط، صوره طبق الاصل. الزجزاور من اقوى واعلى كفاءه، شكل، قوه، جوده خامات على مستوى العالم كله. يعني هيكون معاك حاجه مميزه بس في شيء صوت في شيء. تعالوا بقى نشوف ريتاي بارون. مسدس ريتاي بارون شيء مميز جدا انك تمسك حاجه شبيهه لاعلى مركب في العالم كله. مش اي شخص بيستخدم الزجزاور، انت معاك حاجه نسخه طبق الاصل. ايه المميزات اللي فيه؟ المسدس ده مش زي اي مسدس تاني. الشكل بتاعه، الامان بتاعه الزناد تعمر، تحط الطلقه فيه تعمر ما يضربش، اوتوماتيك، امان اوتوماتيك. ما تنساش تشغل امان او ايا كان. الامان هنا مش زرار، حطيت الطلقه ما بيضربش. لازم يكون في طلقه في الماسوره، بتاعته. الخامات بتاعته عاليه جدا، الصلب 100%، القوه الانفجاريه تتعدى ال 100%. الريتاي بارون مميز جدا في القبضه بتاعته وفي الوضع بتاعه. في الماسوره بتاعته صلب، دبل اكشن. يعني ايه دبل اكشن؟ يعني ممكن تضرب طلقتين ورا بعض، دوس دوس دوس. يعني في اقل من دقايق تقدر تفرغ 16 طلقه. نفس اداء السريع، نفس اداء المسدسات السريعه والرشاشات الآلية. ده بيخليك طبعا تبقى مميز انك انت شكله اوتوماتيك عادي وشكله اوتوماتيك دبل اكشن. الخزنه بتاعته 16 طلقه، الخامات بتاعته عاليه جدا. طبعا هو كده بيديني شكل او بيديني علامه ان الخزنه فاضيه وان الطلق خلاص. تعالوا نجرب النهارده المسدس. نجرب مع حضراتكم دلوقتي طلقات. نستخدم الطلقات الاوسكار سان الاصليه، والاوسكار سان الاصليه الفضي. ليه بنستخدم مش اي طلق؟ بنستخدم الطلق ده لانه بيدي تفاعل او بيدي اداء اعلى مع المسدس. لما الطلقه تكون محشيه بارود 100% والمسدس يبقى قوه انفجاريه عاليه جدا، بيدي اداء عالي جدا جدا جدا. دلوقتي هنجرب مع حضراتكم المسدس. شكل بسيط جدا. ده ريتاي بارون شبيه الزجزاور، منتج طبق الاصل، صوره طبق الاصل منه. ريتاي بارون مسدس مش زي اي مسدس. نتشرف باستفساركم ومتابعتكم لنا، نتشرف باتصالكم لنا على الارقام التاليه.